اه الخصوصيه عندنا بعافيه شويه، طول ما هو ما دخلش معاك الحمام يبقى انت لسه محافظ على الاريا بتاعتك، الزونه بتاعتك، الخصوصيه بتاعتك. طول ما مسكش بقك يبقى انت لسه محافظ على الخصوصيه بتاعتك. يا ده ناس غريبه، انا بلاقي ناس، يعني ناس ممكن تخش تقول لي الشغل اللي انت ماسكاه ده بيدخلك كام، او بلاش الشغل، آه، الموضوع الفلاني ده انت بتاخدي كام، انت بتاخدي كام، اه والله في ناس بتخش تقول كده بتاخدي كام. مش انا ما اعرفش ينفع حد يخش يقول لحد بتاخد كام. انا نفسي افهم، نفسي اعرف، استحاله ما سمعتش السؤال ده هنا خالص. انت بتاخدي كام؟ او ممكن حد تاني يقول لي ايه، بس دول اصحابي، يعني اصحابي على الفيسبوك. او ممكن حد تاني، بس مره جالي سؤال زي ده، مره جالي سؤال زي ده هنا على التيك توك. حد تاني يقول لي ايه، يقول لي ايه، لا مش سنك كام سنه، لا ايه تاني، استنى يا ربي، يعني حاجه ما ينفعش تتسال خالص. يعني سؤال، هو بتاخدي كام ده انا فاكراه، وايه تاني، المهم ان هو بيتردح له، وبيتردح له ما بيتقلهوش، في الاخر هو ما بيعرفش حاجه، طب ليه؟